مدخل السرداب تبع العمارة، خيطان. هاي مدخل السرداب 3 متر. تقريبا شي 20 متر النزلة، يعني ممكن تنزل تريلا لهون. وهذا هو السرداب. طبعا السرداب كبير هيك للآخر حتى اليمين. هيك للآخر. هذا كل السرداب. في نظام المطافي كمان شغال. هذا كله السرداب. وهي الطلعة مرة ثانية.